يمكن حالة الشجن والحزن اللي في اللحن شوية، مش عارف، بس هي حالة خاصة كده ملهاش أي علاقة بأغاني الأم التانية. هي بقت عيد ولما الأم يعني ست اتصورت كمان الحبايب. التصوير لو بتاعها صعب تفتكري أوي، مؤثر. كانت مدام زهرة العلا وكان مدام عزيزة حلمي، كانت برضو فيها نفس حتى مصورينها بشكل تلقائي نفس جدا جدا. الشجن ونفس العياط سينما اللي بنعيطه لما بنسمع الأغنية. وداخله لها وبتبص لها وجايبه لها حته قماش وكلهم ملومين حواليها. هم معبرين عن حالة الأغنية جدا بالفيديو. أنا معرفش هم عملوا إزاي كده بصراحة، يعني العمل على بعضه بالفيديو أو من غير فيديو لوحده في حتة لوحده، ملوش أي علاقة بأي عمل تاني يتعمل. كل أعمال الأمهات حلوة قوي، بس العمل ده هو عيد الأم، هو الأم ست الحبايب انا دي. فاكر كان في اغنيه زمان غناها عماد عبد الحليم للام، أيوه وبرضو كنت بسمعها يا مال، كنت احس برضو ان فيها حب الام ده مليان شجن اصله، يعني فيها التضحيه الانسانيه، فيها كل حاجة. العطاء بلا حدود، الايثار، يعني الام اللي عندها ايثار دايما بتفضل ولادها على نفسها. لابنها ولبنتها عن نفسها. فاكره الاغنيه دي؟ فاكراها. ممكن نسمعها منك؟ ممكن، بس هنضطر نقولها من غير، لان هي عايزه بقى اوركسترا وتوزيعات وحاجات، فاحنا هنقولها كده لوحدها. نقولها كده، ممكن. يلا. مهما خدتني المدن وخدتني ناس المدن، دايما صورتك في قلبي دليلي في المدن. مهما خدتني المدن وخدتني ناس المدن، دايما صورتك في قلبي دليلي في المدن. أطوي المدن واجيكي عطشان لنور عينيكي، أطوي المدن واجيكي عطشان لنور عينيكي، وارمي روحي عليكي تطبطبي وتضمي. ما بحسش بالبرح ده إلا في قلبك يا أمي، وارمي روحي عليكي تطبطبي وتضمي. ما بحسش بالبرح ده إلا في قلبك يا أمي، أيوة في قلبك يا أمي. وأنا مهما خدتني المدن وخدتني ناس المدن، دايما صورتك في قلبي دليلي في المدن. أنا مهما خدتني المدن وخدتني ناس المدن، دايما صورتك في قلبي دليلي في المدن، دايما صورتك في قلبي دليلي في المدن. الله عليك. مرسي.